اهلا وسهلا من جديد مشاهدينا، نعود نتواصل معكم من خلال مساء جديد. طبعا في فقرتنا الاولى حنتكلم عن الرعايه الصحيه عند منظمه منغذي البصر الخيريه. طبعا هي منظمه تنميه دوليه تعمل في اكثر من 30 دوله في افريقيا واسيا، ومقرها الرئيسي في المملكه المتحده. بتناضل المنظمه للقضاء على حالات العمى الذي يمكن تجنبه وتوفير الدعم للاشخاص ضعاف البصر لعيش حياه مستقله. بالفعل، وتعمل المنظمة على قيادة مجموعة من الشركاء من أجل القضاء على العمى بسبب داء تراكوما، بذلك من حكومة المملكة المتحدة وصندوق الملكة إليزابيث. للحديث أكثر عن هذه المنظمة وتسليط الضوء، سعداء جدا أن تكون معنا الدكتورة كارولاين هاربر، المدير التنفيذي للمنظمة والحائزة على وسام الإمبراطورية البريطانية. ويلكم، نايس تو ميت يو دكتورة. شكرا. عربي، سبيك عربي جود. ايضا ارحب بالاستاذه ساره موسى سعيد، المدير لمنظمه منقذي البصر. اهلا وسهلا بك، سعداء بوجودكم. وده كلام مهم انه احنا نسلط الضوء ونفتح ايضا افاق للناس اللي بيتابعونا. استاذه ساره، طبعا حضرتك حتكوني مترجمه لدكتوره كارولاين. السؤال الاول نتكلم عن المنظمه ذاتها ومنقذي البصر، والاسم ذاته لافت للنظر. نعم، هحول السؤال الأول للأستاذة والدكتورة كارولاين وبعد كده ممكن نتناقش. Caroline, they would like to know what is the main issues that the organization is doing, and what about the name? It's like kind of interesting. Well, we're called sight savers, and that's really what we do. We save sight. تدعى المنظمة منقذي البصر لأننا حقيقة هذا ما نعمله، وهو حماية البصر بالنسبة لمن يحتاجون هذه الخدمة. So what we do is we look to prevent people from going blind where we possibly can, and then if we can't prevent them, where we can, we will try to restore that sight. عموما نحاول منع الإصابة بالعمى أو حتى الصعوبات البصرية بالنسبة للأشخاص المعرضين لذلك، وحتى عندما يصابوا بالمشاكل المتعلقة بالبصر نحاول معالجة هذه المشاكل قدر ما نستطيع. And we do also work with people where we can't prevent blindness or restore sight. We will work with people who have disabilities to help them lead better lives. وفي حالة الفشل مثلا أو عدم التمكن من معالجة هذا القصور البصري، نحاول إنه نعطيهم الفرصة في حياة كريمة، حياة متساوية مع الآخرين. وفي المجال ده ما بس بنحاول العمل مع المشاكل البصرية، بل بالعكس بنحاول كل ذوي الإعاقة هم من ضمن الفئات المستهدفة بالنسبة للمنظمة. نعم. طيب أستاذ سارة، وأنت المدير الإقليمي لمنظمة منغذي البصر طبعا في السودان، برضو نتكلم عن عمل المنظمة في السودان. يعني بصورة مجملة ممكن أقول المنظمة هي حديثة نوعا ما. إحنا بدينا كبرنامج صغير قبل ما نسجل حسب متطلبات الحكومة السودانية بأنه تكون مسجل في مفوضية العون الإنساني، اللي هو تم بالتحديد في فبراير من العام 2013، وبعده كانت في مذكرات تفاهم مع عدد من الوزارات، وزارة الصحة، منها الوزارة الاتحادية وزارة في الخرطوم، مع مذكرة تفاهم مع عفوا يعني احيانا اللغه بتتلخبط على الواحد، اللي هي Ministry of Health بالنسبه لولايه الخرطوم. برضو بالنسبه لولايه شمال كردفان عندنا مذكره تفاهم وعمل هناك، وحاليا برضو بدينا في العمل في دارفور. وهذه المشاريع متعدده ومختلفه، ممكن اجي ذكرها لاحقا ان شاء الله. دكتوره كارولاين، ليه اختارت المنظمه ده التراكوما بالذات؟ They would like to know why Sight Savers is focusing on trachoma in particular. Okay, I don't know how many of your viewers know what trachoma is. It's a horrible disease where you have infection in the eye over and over again, and it gradually turns the eyelids inside out, and they scratch. The eyelashes scratch the eye, very painful, and you go blind. أنا ما بعرف إنه كم منكم حقيقة على دراية بمرض التراكوما، ودي مني أنا في السودان معروف بمرض الشعرة، اللي هو عبارة عن التهاب يصيب العين. حلو نعرفه عشان الناس برضو بالضبط. هو التهاب بيصيب العين، والحاجة الفظيعة فيه إنه بيتكرر لو ما عالجناه، وتدريجيا بيقلب
الجفن، اسمهم شنو، الرموش بتدخل في العين وبيبتدي تحك في العين، وده واحد من أسوأ أنواع الآلام اللي ممكن يحس بها الإنسان. نعم. And we've had a grant from the British government to map where trachoma is, district by district, all across the world. And we've mapped in Sudan, and we have particularly found some heavy areas of infection in Darfur. And that's why over the next few months we are going to be distributing drugs into those areas of Darfur to help alleviate that suffering. ففي الفترة الأخيرة كنا محظوظين جدا كمنظمة، وجانا دعم من الحكومة البريطانية لعمل مسح شامل اللي هو تقريبا كل ولاية وكل منطقة محلية، مش بس في السودان إنما عالميا. الجراند كانت بالنسبة لنا عالميا، وفي بداية السنة دي كنا خلصنا آخر شغل لنا في السودان حيث مسحنا دارفور، وكانت آخر ولاية الخرطوم، وإحنا سعداء جدا إنه حيكون تابع ليها. حنعمل اللي هو بنسميه MDA Mass Drug Distribution اللي هو توزيع الدواء الشامل. حنبتدي نوزع الأدوية دي في كل المناطق اللي وجدناها فيها إصابات شديدة، لأنه في بعض المناطق زي ما ذكرت كارولاين إنه حقيقة وجدنا فيها نتائج شوية عالية يعني. طيب أستاذ سارة، برضو نتكلم عن الأنشطة اللي بتنظمها منظمة منغذي البصر الخيرية في السودان. طيب في السودان عندنا واحد من أكبر البرامج اللي بنعملها اللي هي عندنا السكول هيلث بروجرام اللي هو الصحة المدرسية. لكن احنا طبعا ماخذين الجانب بتاع العيون وشغالين في ولاية الخرطوم وبالتعاون طبعا مع الوزارة، لكن برضو حسي حنبتديه في ولاية شمال كردفان. عندنا ده واحد من أكبر البرامج وحقيقة قريب للقلب عشان حكاية الأطفال وكذا، يعني ربطنا معاه حاجات تانية، كشف وتوزيع نظارات للمحتاجين وما شابه. فهو حقيقة واحد من المفخرة بتاعتنا إنه نساعد الأطفال. عندنا زي ما ذكرت عدة مرات في شمال كردفان عندنا برنامج بتاع بصر شامل، بنقدم كل الخدمات بما فيها عمليات الكاتاراكت وعمليات اللي الكاتاراكت المويه البيضاء، وعمليات اللي بتذكرها مارغريت بالنسبه للشعره، بتذكرها زي كارولاين بالنسبه للشعره. وعندنا بنعمل مخيمات حيث بنعمل الكشف ده في المناطق الريفية، وقمنا بصيانة وتحديث مستشفى الأبيض جزء منه للعيون، وحسي شغالين في بارة، وعندنا منطقة أخرى حيتم. عندنا برضو بنشتغل مع البرنامج القومي ل Prevention of Blindness، منع العمى، وده عمل كبير جدا وداخله التراكوما اللي بتذكرها كارولاين، وبرضه ده في كل انحاء السودان. وزي ما ذكرت حنبتدي توزيع الدواء المتعلق بالعمل ده. دي بس جزء من الانشطه البسيطه اللي احنا بنعملها. طيب خليني انا اطرح سؤال من داخل الكلام اللي تفضلت به دكتوره كارولاين. يعني هي تحدثت عن مرض التراكوما وبالتالي احنا عرفناه، لكن المسببات الرئيسيه لمرض التراكوما الحاجه دي لو بدت بتكون طبعا كبدايه مفترض الناس تعمل لها شنو؟ المنظمات احيانا قد لا تكون موجوده. مثلا انا بكون عندي نوعيه معينه من الادويه، التعامل مع مثل هذه الامراض لو للاسف او لا قدر الله المنظمه كانت ما موجوده. She's asking particularly about the trachoma again, and she said now we know what it is and how it affects. Can we know how it happens, and then what is the consequence and how to address it? And if the organization is not there, what would be your advice as a medical doctor now? What would be your advice to do that? Well, we do know how to treat it. It's caused by a bacteria called chlamydia, which is what causes the infection. So what we do to treat it is we distribute antibiotics to those people in areas where it's a very heavy infection. المرض عموما هو بكتيريال، بتسببه بكتيريا، واول ما يحصل يعني بنعرف كيف نعالجه، لكن زي ما تفضلتي وذكرتي انه الوقايه هي احسن. لما يحصل احنا بنتكلم عن بندي انتيبيوتكس عموما، دي الحاجه الوحيده اللي ممكن تتعامل في الاول. And those drugs have been donated by an organization called Pfizer. فايزر هي المنظمة اللي دائما بتمدنا بالدعم بالأدوية بتاعت الأنتيبيوتكس.
And then what we also do is for older people who've had that infection over and over again, we can do surgery to turn their eyelids back the right way so that the eyelashes don't scrape anymore but they are pointing the right way. والحاجة الأخيرة لما الناس يكونوا شوية أكبر في السن والحكاية تتكررت من الصعب إنه بمجرد الأدوية نعالجها، فبنعمل عملية اللي هي تكون بعكس الشعر زي ما دخلت بنحاول نطلعها تاني لوضعها الطبيعي. But a really important thing with trachoma is to keep faces clean. So you need water, sanitation, and you need to teach the children particularly to wash not just their hands but also their faces, because it's the flies who go from one eye to the other eye to the other eye taking the infection, and if you keep your face clean from mucus then that won't happen. وطبعا زي ما برضو ذكرت كيف نمنعه، فالمنع دائما بيتم لنا بالنظافه المطلقه. احنا بنقول عندنا برنامج كامل مع الاطفال اللي هو الحاجات الاوليه بتاعت النظافه، مش بس انك تغسل يدك، لكن بعد تغسل يدك تغسل وشك يوميا لانه بينتقل بوسط مثلا الذباب واللمسه احيانا وما شابه. فاذا الوش نظيف الذبابه او اليد او كده ما حتلقى حاجه تنقل. حلو لغه اللانجوج برضه اللي بتستخدمها لانه كثير من الناس بيفهموا يعني من خلال التعبير. طيب استاذ ساره، يعني مع كل الجولات اللي انتم بتقوموا بها في السودان وصولكم لمناطق طرفيه، انا ذاتي بعتبرها حاجه مميزه لانه في ناس كثيرين جدا قد ما يتمكنوا انه يوصلوا للمدن عشان يتلقوا العلاج وانتم بتصلوا لهم في اماكنه. برضه نتكلم عن الانجازات اللي حققتها المنظمه. زي ما اتفضلت كارولاين وذكرت انه الGTMB اللي هو المسح اللي حصل في العالم كله، ناس كثير تخيلت اننا ما حنعمله في السودان. وكانت اخر ولايتين عملناه فيهم اللي هو دارفور طبعا اتاخرت بالظروف اللي كلنا عارفينها في دارفور، لكن حقيقه مفخره لنا ان ومش بس احنا، لكن وزاره الصحه يجب ان نذكرها برضه قدمت لنا كل الدعم وكل المساعده سواء كانت في المركز او في الاقاليم. واخيرا كان في الخرطوم، تم المسح في الخرطوم. دي كانت واحده لانه ما حبينا انه يكون السودان الدوله الوحيده اللي اتاخرت يعني في الشغلانيه دي، لانه حاجه عالميه وحقيقه ما كنا اخر الدول، بالعكس كنا يمكن في الوسط. فدي واحد من الانجازات. برنامج الحاصل لنا في شمال كردفان يعني بنفتكر انه انجاز كبير جدا لانه وصل زي ما تفضلت، وصل للناس في مناطقها. احنا بنعمل يعني راذر ان الشخص يجي للمراكز الصحيه، والحاجه اهلنا بعض المراكز الصحيه خارجيا، وفي نفس الوقت بنوفر الاتيام، بنوفر لها كل المحتاجات من الترحيل وغيره انه يمشوا للناس في مناطقها. الريفيرلز برضه لما الحاله تكون اصعب من انها تتعالج بنحاول نرجعها للمستشفيات الرئيسيه. يعني زي ما عارفين الزمن ما في صالحنا، فما عايزه اسرد كثير، لكن يعني الفكره وصلت. وحقيقه يعني لازم الواحد يشكر الناس المتعاونين معانا وهم كثر في السودان. جميل. دكتوره كارولاين، احنا سعدنا بوجودك للمره الثانيه هنا في السودان. عايزه اعرف رايك في السودان عموما، زرتي مناطق معينه؟ والاجمل يعني احنا كنا حابين انك تجي بتوب لكن جيتينا بالعبايه، هي فاهمانه طبعا. جيتي بالعبايه والطرحه. تفضل. بس الحنه بس كان تحدينا وتجيبوها. Saying like you're more than welcome for the second time. It's a pleasure to have you again in Sudan. And she's asking what was your شنو اللي عجبك في السودان؟ أيوة. What the most thing you liked in Sudan? And she said she really appreciate you wearing abaya, but if it stopped, she would have been more happy. And what about Hinna? Well, it's lovely to be in Sudan. I love this part of the world. And once we've had a few more meetings this week, we will be travelling up to the north, up to Dongola, and we will be seeing parts of Sudan. I love the Nubian culture, and in fact, the last time we were here, we went to a tomb in El Kuri, where we found on the wall of the tomb a picture of two eyes with tears and tweezers, and it was trachoma on the wall of the tomb in El Kuri. I mean, it was amazing. I love this country. يعني بتقول انها دائما بتكون سعيده بزياره السودان، وانها بعد ما تخلص من كل الشغل الرسمي عندها اجازه وحابه تقضيها في شمال السودان، ودي المره الثانيه تمشي نفس المنطقه. بتحب النوبه اللي هي الحلفاويين والمناطق النوبيه. المره اللي فاتت كانت زارت ما عارفه معبد افتكر،
يعني كان بيحكوا عليه قبل شويه اكشلي. فيه نحت في الجدران عباره عن عينين وواحده بتوري دموع، والملقاط نفسه اللي احنا حاسين بنستعمله عشان نعكس الشعر. فمن الواضح انه كان في زول شغال الشغلانيه دي قبل كده. والثوب والحنه. التوب. Why you are not wearing top and have you ever tried henna? I'm wearing an abaya because I find it's very helpful when I travel all the time, and if I'm visiting Asia, I wear Asian clothes. You know, here in the Middle East, particularly for a formal occasion, I would wear an abaya. I would like to try, but I'm afraid it will fall off me. I am not practiced in wearing one, so maybe, you know, inshallah, next time I will try. I've not tried henna. I think that would be fun to do. That would be قبل ما نسافر إن شاء الله. طيب ما أعرف عندنا زمن ثاني، لو عندنا زمن ثاني أستاذ سارة، بس رسالة أخيرة للمصابين بداء التراكم. زي ما ذكرت افتكر ما يعني الحمايه دائما خير من العلاج، الوقايه خير من العلاج. فبنفتكر انه يعني بنرسل من هنا رساله مش بس للناس او الكوميونيتيز وانه عيالكم انهم يكونوا نظافه وكده، انما برضه بنتكلم مع المسؤولين انه توفير المياه في مناطق كثيره بنمشيها، يعني بتبين انك برا الصوره تماما لما تقول لزول اغسل وشك وهو ما عنده مويه. تتمنى على المسؤولين انه حكايه المويه، حكايه الحمامات، حكايه كثير من السيرفيسز اللي ما موجوده، نتمنى انها تكون موجوده. برضه رساله اخيره ممكن تقدمها دكتوره كارولاين قبل ما نبدا. A last message you would like to give about sightseers and our work in the country? Well, one thing I would very much like to do is to recognise the tremendous work that the Ministry of Health are doing here. And two people in particular I'd like to mention, and that's Dr. Kamal and Dr. Bilhis. They are tremendous people. Dr. Bilhis is the National Eye Care Coordinator. And that's a key thing. We would not be able to do anything without their leadership, and I'd very much like to recognise that. بتقول يعني في آخر حاجة لازم تذكر الناس اللي بيساعدونا، وفي شخصين لازم نذكرهم اللي هو دكتور كمال هاشم ودكتورة بلقيس، والاثنين في البرنامج القومي لمكافحة العمى، ومساعدتهم والقيادة بتاعتهم للبرنامج كان لها تأثير كبير في نجاحنا. فمن هنا كلنا بنقول لهم شكرا جزيلا. اكيد نحن بنشكر وجودكم معنا داخل الاستوديو مساء جديد، وبنقدر برضه يعني مجهوداتكم الكبيره في انه تنقذوا كثير جدا من الناس انه ما يتعرضوا للعمى. شكرا جزيلا الدكتوره كارولاين هاربير، المدير التنفيذي للمنظمه، منظمه منقذي البصر الخيريه والحائزه على وسام الامبراطوريه البريطانيه. شكرا جزيلا. ثانك يو. شكرا. ثانك يو. وبرضه بنشكر الاستاذ ساره موسى سعيد، المدير الاقليمي لمنظمه منقذي البصر بالسودان. اهلا وسهلا. شكرا لكم. شكرا. حنطلع فاصل مشاهدينا، ومن بعده حنعود نتواصل معكم في فقراتنا في مساء جديد. خليكم معنا.